السلام عليكم. مرحبا بكم إخواني أخواتي في حلقة جديدة حول موضوع هام يفرض نفسه كما يقال في لغة العصر. موضوع اليوم هو الشذوذ الجنسي، وسيدور الكلام حول النقاط التالية: أولا مقدمة، ثم تعريف الشذوذ الجنسي وبالخصوص اللواط، ثم أسباب هذه الظاهرة وأضرارها، ثم سبل الوقاية والعلاج. أولا اعلم رحمكم الله وحفظكم الله أن العقل جاء ليضبط النفس بشهواتها وغرباتها، وجاء الوحي ليضبط العقل، واختلال هذا النظام اختلال الدين والدنيا كما يقول عبد العزيز الطريفي حفظه الله. العقل جاء ليضبط النفس بما فيها من شهوة وغربة، وجاء الوحي القرآن والسنة ليضبط العقل، واختلال هذا النظام اختلال الدين والدنيا. ويقول أيضا حفظه الله: خلق الله تعالى الآراء الشاذة والأفكار الشاذة كما خلق سموم الطعام، كما خلق الطعام السام، فحرية رأي الشاذ كحرية أكل السم. فالله خلق الخير والشر للاختبار لا للاختيار. الله خلق الخير والشر للاختبار لا للاختيار. ثم اعلموا أن عمل قوم لوط أعظم الفواحش على الإطلاق، وأضر على الدين والمروءة والأخلاق، فهو سم قاتل متناهى في القبح والبشاعة وغاية في الشناعة، وهو شذوذ منحرف مخالف للذوق السليم لما له من عظيم الأضرار كما سنراه، وأضرار مدمرة لا تقف عند حد، فشأنه خطير يحتم الأفراد والمجتمعات ويمحق الخيرات والبركات ويتسبب في المصائب والعقوبات. والأخلاق هي سبب حفظ المجتمعات والحضارات والعكس بالعكس. واعلموا إخواني وأخواتي أن شذوذ الجنس اختيار، وهو مرض من الأمراض، وكل الدول التي تخلت عن كونه مرضا نفسيا، عن كون الشذوذ مرضا نفسيا، تخلت عنه بضغط من اللوبيات المثلية، ما يعرف بالفرنسية بالLGBT. والأطباء النفسيون سجلوا حالات نجاح كثيرة وممتازة في علاجه. وكون الشذوذ الجنسي مرض لا يعني أنه عذر، بل المقصود أنه كالمبتلى بشهوة القتل أو المبتلى بشهوة التدمير أو شهوة الاغتصاب والعياذ بالله، كلها أمراض تجب مجاهدتها ومدافعتها، ومن لا يدافعها آثم. والشذوذ أو اللواط سنعرفه. اللواط هو اتيان الذكور في الدبر، أو اكتفاء الرجل بالرجل. فلما نقول الشذوذ الجنسي، المعنى الأول الذي يتبادر هو اتيان الذكور في الدبر واكتفاء الرجال بالرجال، أو الفاحشة أو عمل قوم لوط، وهذا عمل قبيح والعياذ بالله. ويدخل فيه بدرجة أقل، لكن تدخل في الشذوذ الجنسي هي اكتفاء النساء بالنساء والعياذ بالله. للشذوذ الجنسي أضرار كبيرة وخطيرة في الدنيا وفي القبر وفي الآخرة. أولها الأضرار الدينية. تحريم اللواط معلوم بالكتاب والسنة والإجماع، وقد لعن الرسول صلى الله عليه وسلم الفاعل والمفعول به. قال عليه الصلاة والسلام: لعن الله من عمل عمل قوم لوط. والمفعول، فالرسول عليه الصلاة والسلام إذن لعن الفاعل والمفعول به. وأجمع الصحابة على قتل مرتكب هذه الكبيرة، ودليل ذلك قوله عليه الصلاة والسلام: من وجدتموه يعمل عمل قوم لوط فاقتلوا الفاعل والمفعول به. الفاعل والمفعول به اقتلوهم والعياذ بالله. إذن اللواط الشذوذ الجنسي بصفة عامة كبيرة من كبائر الذنوب بالقرآن والسنة والإجماع. أما الأضرار الاجتماعية، ثانيا الأضرار الاجتماعية، منها إهدار الثروة المالية بحثا عن الشهوة المحرمة، وإهدار المال العام لدراسة هذه الظاهرة والبحث عن سبل علاجها وما ينفق لعلاج المصابين بأمراض الشذوذ، ومنها على سبيل الخصوص السيدة والعياذ بالله. ثالثا الأضرار الاقتصادية، تقل اليد العاملة لضعف وقلة الجادين وانتشار الوباء،
فالشاذ يستهلك ويستنزف الثروات في سبيل عبثه وشذوذه، بل يشغل الناس عن الإنتاج بملاحقتهم ومحاولة كفهم عن العمل. رابعا، الأضرار النفسية: الاضطراب والوحشة والخوف الشديد والقلق اللازم والحزن الدائم والعذاب المستمر وتقلب المزاج وضعف الشخصية وكثرة الوساوس والأوهام والإصابة بمرض الهوس الجنسي واليأس والتبلد العاطفي والتشاؤم والتأثير على الأعصاب والمخ، بل يصل الأمر إلى عند البعض إلى التزين وتقليد النساء والعياذ بالله. خامسا، الأضرار الصحية، منها الغربة عن المرأة وعدم كفاية اللواط والتأثير على أعضاء التناسل والإصابة بالعقم. وحدث ولا حرج عن الأمراض التي يكشفها كل يوم الطب الحديث، فيكشف لنا أمراض جديدة، وهذا مصداقا لقوله عليه الصلاة والسلام: لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن مضت في أسلافهم الذين مضوا. فهناك أمراض اليوم لم تكن عند الذين قبلنا، ومن على سبيل الخصوص هذا السيدة. ومن الأضرار الصحية الزهري، مرض الزهري والسيلان، فهي أمراض لا سبب لها سوى النكاح المحرم. والأمراض الحسية والأمراض الجنسية معذرة عقوبة إلهية، وفيها التهابات شديدة في الأعضاء التناسلية، وهي قاتلة سريعة الانتشار والعدوى. ونخص منها مرض السيدة، وكما جاء في الإحصائيات 95% من أمراض السيدة يمارسون اللواط، ونسبة قليلة هي من مرضى المخدرات. و19 من أمراض السيدة يموتون بعد 3 سنوات من بداية المرض. أعيد والعياذ بالله، هذا السيدة مرض قاتل سريع الانتشار والعدوى. و95% من مرضى السيدة يمارسون اللواط، ونسبة قليلة هي من المخدرات. و19 من مرضى السيدة يموتون بعد 3 سنوات من بداية المرض. سادسا، الأضرار الأخلاقية لممارسة الفاحشة والعياذ بالله، منها قلة الحياة وذهاب الغيرة وذهاب الشجاعة وزوال الخيرات والبركات من الأرض والسماوات، وقلة الأمن وشيوع الفوضى وتفسخ المجتمع وتحلله. فالمجتمع الذي تشيع فيه الفاحشة لابد أن تشيع وتسود فيه الروح البهيمية. وكذلك تفكك الأسر وتفرق البيوت وتشوه السمعة وانهيار الوحدة والألفة. ثم تفكك المجتمع، فالأسرة نواة المجتمع، فإذا فسدت فسد المجتمع، فسيعادي الجار جاره أو قريبه لما يجره المنحرفون من أبنائه على غيره من اعتداء واختلال جنسي. وكذلك من الأضرار الأخلاقية انهيار القيم كالرحمة والمودة والعفة والحياة والكرم والمروءة. وما قيمة مجتمع بلا أخلاق سيطرت عليه الشهوة والغريزة والقضاء. وكذلك من الأضرار الأخلاقية القضاء على روح الجد والاجتهاد وعزوف الرجال عن الزواج، فاللواط سبب لاكتفاء الرجال بالرجال والاكتفاء النساء بالنساء، وبالتالي يقل الزواج وتكثر العنوسة، وذلك يجر لشيوع رذيلة أخرى هي الزنا. فالذنوب تسبب الذنوب. جريمة اللواط ستؤدي إلى جريمة الزنا، لأن الرجال اكتفوا بالرجال وتكثر العنوسة، والله يحفظ بنات وشباب المسلمين. وكذلك من الأضرار الأخلاقية للواط ما فيه من اختلاط الأنساب وكثرة أولاد الزنا، فقلنا أن اللواط سيكون سببا لكثرة الزنا. والزنا من أضراره ومن مفاسده اختلاط الأنساب وكثرة أولاد الزنا الذين لا يجدون من يربيهم ويشرف عليهم. وأخيرا وليس آخرا، اللواط يهدد بقلة النسل فيقل الإنجاب، مما يعرض المجتمع للضعف والتخلف، وهو سبب للتخلف والانهزام والتبعية.
سواء الاقتصادية أو غيرها، فأمة تبتعد عن أخلاق والمبادئ يضعف جسمها وتفقد هويتها وشخصيتها والعياذ بالله. ما أسباب اللواط؟ أسباب اللواط كثيرة. أسباب اللواط كثيرة، نذكر منها على سبيل المثال للحصر الأمور الآتية. أولا على المستوى الفردي، أسباب اللواط والشذوذ الجنسي هي الخواء الروحي والجهل والفراغ والصحبة السيئة والتدخين وتعاطي المخدرات وضعف الشخصية والثقة الزائدة واجتماع الكبار مع الصغار، وهذا سواء في المكان أو في الزمان. في الزمان في الليل المتأخر، أو في المكان في المقاهي وفي الرحلات وفي بعض النزل وفي بعض الشقق. ومن أسبابه الأمراض النفسية والعزوبية والإعلام والأفلام الهابطة والخمر، هذه الجلسات الخمرية والعياذ بالله. كما قد يكون من أسبابه شيء تعرض له الشاب في الصغر، والقصص والأفلام الجنسية التي تنتج الشذوذ والرغبات الجنسية الشاذة بكل أنواعها، وغيرها من عوامل قد تجتمع بعضها وتتفاعل مع بعضها. وعلاج اللواط، ما سبل العلاج والوقاية لللواط وللشذوذ الجنسي؟ علاجه يكون بعدة وسائل. فكما أن أسباب وقوع هذه الجريمة يشترك فيها أطراف متعددة، فكذلك سبل الوقاية والعلاج فهي ليست مسؤولية جهة أو فرد، بل هي مسؤولية الجميع، كل بطاقته. فبتضافر الجهود يحصل خير كثير ويتم القضاء على هذه الرذيلة أو التخفيف من شدتها. سنبدأ في سبل الوقاية والعلاج على المستوى الفردي، ثم المستوى الأسري، ثم مستوى المجتمع. أولا على السبيل الفردي، علاج اللواط والشذوذ الجنسي يكون أولا بهجر وإبعاد العوامل الحاضرة التي تؤثر في ذلك وإيجاد بيئة عازلة عنها. ثانيا إيجاد البدائل الآمنة الشرعية مثل الزواج، فإن الكبت الجنسي وخلو النفس من علاقة شرعية صحية صحيحة يعد من أكبر العوامل المساهمة في تولد هذه الأمراض. ثالثا الانشغالات النافعة والمفيدة والمؤثرة من رياضة، من عمل خيري وتطوعي، من قراءة وأعمال ثقافية رياضية. رابعا الاقتراب من الله عز وجل بالصلاة والذكر وقراءة القرآن ونفع الناس وخدمتهم والصبر على هذه الأشياء والإكثار منها، أي الإكثار من العبادات المذكورة من صلاة والذكر وقراءة القرآن ونفع الناس وخدمتهم، إعانة الشاب والطفل حتى العجائز في الحي. يكون الطقس باردا تدعو على عجائز الحي، هل تريدون ماء، هل تريدون نشتري لكم خبز أو غير ذلك. الإكثار من هذه العبادات، صلاة، صدقة، ذكر، قراءة القرآن، نفع الناس وخدمتهم، الإكثار منها حتى يغسل نورها الروحي درا ووسخ الخبث الروحي الذي أحدثته تلك العوامل والشذوذ الجنسي في نفس الإنسان. فسيكثر نور هذه العبادات من صلاة وذكر وقراءة القرآن حتى يذهب ظلام وخبث هذا الشذوذ الجنسي. ثم على المستوى العائلي والأسري، الاعتناء بالأبناء من صغرهم وخاصة في المراهقة وفي الشباب، وتربيتهم وإشباعهم عاطفيا بالحنان والعطف، لا أن يشتغل الوالد بالتلفاز والأم بالهاتف ويتركون الشاب وحده أو المراهق وحده في غرفته أو في الشارع. ثم رابعا المؤسسات التعليمية. ثالثا المستوى الثالث المؤسسات التعليمية. فكما لا يخفى عليكم في العصر الحاضر التربية يقوم بها الوالدان ويقوم بها الشارع وتقوم بها مؤسسة التعليم أي المعاهد والمدارس، ويقوم بها أيضا الإعلام والجرائد والإنترنت. فالمؤسسات التعليمية لها دور كبير، فهي أكبر محاذن التربية والتوجيه والتعليم، يقضي فيها المراهق والشاب جل وقته. فإذا أضفنا وقت الإنترنت ووقت المعهد والمدرسة تقريبا 20 ساعة على
على 24 ساعة هي مع هؤلاء. فالمراهق والشاب يقضي جل وقته مع مؤسسات التعليم أو أمامها، وأخيرا المستشفيات كذلك والمراكز الصحية. عليها نشر الوعي الصحي وبيان خطر تلك الجريمة والتحذير من عواقبها بنشر ملصقات ومطويات وتعاون مع الجهات، ومنها وسائل الإعلام تتعاون معها. فكل هذه المستويات يجب أن تتحد وتتضافر. فيجب على المفكرين والمثقفين أن يقوموا بدروس وحملات للتوعية ولنصح الشباب، ويجب على الشاب نفسه أن يتوب ويصبر ويجاهد نفسه ويخالف شهواته ويتزوج باكرا، وأن يبتعد عن المثيرات من أفلام وصور والخلطة السيئة، ويتجنب الفراغ والوقت القاتل، ويدفع الوساوس ويجالس الأخيار ويتجنب الأشرار، وأن يتفكر في العواقب ويدعو الله سبحانه وتعالى أن يجنبه الفواحش وغذيلة. فالفضيلة مرة في البداية ولكنها حلوة في النهاية، والعكس بالعكس. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ شباب المسلمين وأن يصلح شبابنا، وبارك الله فيكم.